السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا في مقطع جديد. نتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير. الكل سبحان الله، نحن أصحاب قنوات صغيرة نعاني من ضعف المشاهدة، لأننا باقي ما وصلناش المشاهدات المشاهدات الطبيعية، يعني تكون مشاهدات اللي خصها توصل للناس زعما اللي يشوفوها، لكن حنا كنتعاونوا مع بعض في سبيل أننا نحقق الوصول لهاد المسألة هذه، ياك. لكن ما كنتعاونوش للأسف. كنلقاو مثلا كاينين بحال مثلا في أي قناة كتلقى مثلا الناس اللي كيتفاعلوا، قنوات كيف ما كان الطبيعة متاعتها، الاختصاص متاعها في المحتوى اللي كتعطي للجمهور. فكنلقاو مثلا إلا شفنا K مثلا عندك واحد 3 K ولا عندك 1 K، يعني 1000 مشترك، كيكونوا في هذيك 1000 مشترك كاينين فيه اشتراكات حقيقية وكاينين فيهم اشتراكات وهمية اللي هما القنوات فيما بينهم المشاهدات اللي كيديروا. هادوك 1000 مثلا، ناخذ حنا 1000 غادي نلقاو بان في هذيك 1000 مثلا واحد 200 كنتي كتفاعل معاها. مثلا لنفترض نتايا يلاه كي حليتي واحد القناة عندك عام، نقولوا عندك عام كتجري على مثلا على الربح، وعندك عام، في هذاك العام يقدر يكونوا مثلا 100 او 200 او 300 او النصف. في داك 1000 كيصعب عليك انك تتفاعل معاهم كاملين، راه يصعب عليك انك تتفاعل معاهم. ولكن بالنسبة للناس اللي ديما كتعرف عليهم وكتبقى تعرف اللوغو ديال القناة نتاعهم، اللوغو نتاعهم معروف، فغيبان لك الجديد من طبيعة الحال راه غتمشي عندهم. بالنسبة للقنوات اللي كيكون تفاعل مثلا ديال مرة واحدة في الاسبوع، ولا مرة واحدة في 15 يوم، او لا مرة واحدة في الشهر، راه ما تعقلش من طبيعة الحال، ما غنعقلش على القناة. وهذا هو اللي كيفسر علاش المشاهدة مثلا ضعيفة. تكلمنا قلنا بان المشاهدة باش تكون عندك اي المحتوى مهم، الصورة المصغرة مهمة، العنوان كذلك مهم. لكن راه واحد المسألة اللي مهمة واغلبيه الناس كيغفلوا عليها، راه هو التفاعل. علاش كنقولوا حنا التفاعل؟ التفاعل في الساعات الاولى. بحال مثلا لنفترض واحد القناة التفاعل في 15 دقيقة، نقولوا حنا 15 دقيقة، 15 دقيقة جاب 300 مشاهده، يختلف على تفاعل في 15 دقيقة جابت 10 المشاهدات. راه 300 في 15 دقيقة ماشي هي 10 المشاهدات في 15 دقيقة ولا في نصف ساعة. هذاك اللي جاب 300 مشاهده في 15 دقيقة، المقطع كيبقى الاقتراحات تيكونوا كتار وكيبقى يجيب مشاهدات مع مرور الوقت. والمقطع من طبيعة الحال عنده la durée de vie نتاعو، يعني 24 ساعة نقدروا نقولوا، كتبدا من مثلا الوقيته اللي كيكونوا فيها الناس كيحلوا اليوتيوب مثلا، راه باينه، تقدر نقولوا 10 الصباح مثلا، 10 الصباح الديروه توصل 12، عندك من 12 حتى ل 10 الليل راه هذيك هي الديروه، الناس اللي كيحلوا فيها وكيشوفوا المقاطع، تيكون ال partage في هاد الوقيته تيكون. لكن نقدروا نقولوا الوقيته اللي creuse اللي مهمة بزاف مع 8، من 8 حتى ل 10 الليل، هذيك هي الناس اللي غيكونوا فيها مسالين، واغلبيه كيشوف المحتوى. يعني بمعنى حنا ملي كنأخروا هذاك التفاعل تنأخروه، تيوقع ما وقع، والمقاطع ديما كتبقى تجيب نفس المشاهده. لا رديتو البال 60، 100، 120، وكيبقى المقطع هكاك، وخصو مثلا عام يدوز عليه المقطع، عام عادي يدوب اللي كيوصل ل 300 مشاهده، من 100 يوصل ل 300 مشاهده وهكذا. بمعنى كلما ما كنتفاعلوش مع القنوات بكثرة، donc حنا بحال كنكونوا سبب في الفشل نتاع المحتوى نتاعنا، لانه كلما كان التفاعل كثير كلما مزيان. نتمنى الرسالة تكون وصلت والناس يفهموا داك الشيء والرسالة اللي عطيناها. يعني نتفاعلوا، وماشي اي تفاعل، ماشي اي تفاعل اللي غادي يكون. فكما قلت الناس كيقتلوا لك المقطع، كيقتلوه ملي ما كتكونش ماشي مشاهده كامله. مهم مقطع فيه مثلا لنفترض المقطع فيه واحد 10 دقائق، علاش ما نوصلوش ل7 دقائق مثلا؟ 7 دقائق، علاش ما نوصلوش ل7 دقائق ونعاون هذاك صاحب المحتوى نعاونو؟ للاسف بالنسبة للهواتف قلنا بان الهواتف ما كتساعدش صناع المحتوى، لان هاتف واحد ما يمكنش غادي تشوف به واحد الوقت اللي كتير، غتضطر انك تشوف قل من مثلا دقيقة باش لان حتى القنوات تا هما بيني وبينكم كيديروا واحد المسالة اللي خايبة تيديروها، هما اللي كيشجعوا صراحة على اننا نغشوا في المشاهده. وكيقول لك انت هاد القناة ما كتجيش عندي، هاد القناة انت ما كتجيش، انا كنجي عندك ثلاثة المرات ولا اربعة ولا خمسه، انت كتجي عندي غير مرة واحدة ولا هادي. هذا من الاسباب اللي كيخلي لانه راه صراحة ما نقدروش، الله سبحانه وتعالى هو اللي كيعلم الغيب وكيعرف النوايا والاعمال ديال كل واحد. راه يقدر يتعطل عليك واحد الانسان ولا انسانه يتعطل عليك في المشاهده، لكن كن على يقين بانه راه كيدير لك مشاهده كاملة وكيعاونك. راه يقدر يجي عندك تلقاه ديما هذاك الشخص غتلقاه ديما حاضر عندك، ديما جاي عندك، ديما هو الاول في كيعطيك تعاليق، ديما حاضر معاك، ولكن ممكن ما كيشوفش مشاهده اللي خصها تشاف. ويقدر العكس، ويقدر. هذاك اللي كيجي عندك مثلا غير مرة واحدة في الاسبوع وكتقول له بانك راه ما كتجيش عندك، وهذاك هو اللي غادي يكون كيدير لك مشاهده كامله، والعكس صحيح. هذا عالم ديال اليوتيوب صراحة راه عالم غريب. كل مرة كتوصل شي حوايج اللي غريبة ما كتفهم فيها حتى حاجة وغريبة. نتمناو يكون تفاعل صادق ما بين القنوات، ويكون تعاون حقيقي، ماشي نكذب عليا ونكذب عليك. وهذا ما كيوصل صراحة، ما يوصل حتى واحد، ما غادي يوصلو. شنو غادي يدير؟ غيكون سبب في ان الكثير انه يطلق من هذا الشيء هذا، يطلق منه. واليوتيوب داير لنا واحد النشبه دايرة، راه دايروها اليوتيوب، داير واحد النشبه دايرة باش يخليك ديما انت خصك تكون حاضر، بحال داك الغياب اللي كيديروا كيدير لك الغياب، يعني بمعنى خصك ديما دير مقاطع، ديما تتفاعل. علاش؟ باش السوايع ما يطيحوش لك. انك الا تقدر ندير مقطع وننساه، ندير مقطع ونخليه يجيب مشاهدات ما يجيبش مشاهدات، مهم ما نتفاعل مع حتى واحد، نطلق مقطع ونخليه. لكن اليوتيوب تيقول لك اودي خص الساعات ما يطيحوش لك، وكيبقى اليوتيوب هو اللي رابح. راه الا شفنا من واحد الزاوية راه فعلا اليوتيوب هو اللي رابح، حنا راه خاسرين. بحال مثلا دابا انا مثلا عام مثلا ولا عامين وانا كنجري على القناة، ونفس الشيء كيطرا مع الجميع، كلشي كيجري على القناة. اشنو دينا من هاد اليوتيوب؟ شنو دينا منها؟ دينا منها شي حاجة؟ ربحنا منها شي حاجة ولا شيء؟ حتى هذوك الفلوس انا نعطيهم، اللي غيعطوني مثلا انا غنعطيهم، لان داك البركة والو، لا شيء، لا تساوي شيئا داك البركة. انا نعطي ديك البركة ويهنونا كما تنقولوا، انا نعطي داك البركة ويهنونا. صراحة هادشي هذا ما كيفرحش صراحة. علاش؟ لانه راه كما كتعرفوا، راه الا كانت مشاهده مثلا، ماشي نقولوا حنا كاملة، على الاقل تبعدها على واحد العدد ديال الوقت تبعد عليه، فلا يعقل غتسنى من 3 دقائق ولا 4 دقائق انك تربح من موراها. راه ما تربح حتى حاجة، ما تربح. راه قلت لكم غير التعب. واليوتيوب هو اللي كيستافد، لان اليوتيوب كيتفاعل مع ملايين ديال القنوات، راه ملايين كاينين ديال القنوات. اليوتيوب كيدي من هادي ويدي من هادي ويدي من هادي، donc هو اللي رابح. بحال مثلا شي بقال، رغم انه كيدي شي حاجة قليله في هاد الا باع منتوجات كثيرة راه كيستافد، لانه كيدي واحد شوية منها مع هذا ويدي شوية مع هذا. ولكن الا مشيتي نتايا وبغيتي تدي من عنده مثلا واحد المنتوج واحد وكتظن بانك غتبيعو وتستافد منه، فما كدي والو، كتقول هذاك الشيء راه والو، راه تخربيق. وهذا الشيء اللي كيوقع معنا نحن القنوات الصغيرة، هذا هو اللي كيوقع معنا. ف نتمناو اننا ماشي ملي كنقولوا مثلا كنقولوا مشاهده كاملة، ماشي باش الجميع يستافد، ماشي عليا انا ولا عليك انت ولا انتي ولا علينا كاملين، باش كاملين نستافدوا. بالنسبة لي انا كنتفاعل مع الجميع. كلشي كيستافد. انا مشيت مبدا مشيت عليه، لانه كنت كنقول ان عندك جوج حوايج، لا بغيتي تعاون، ماشي غتعاون، نعاون راسي انا، نعاون الاخرين ونتعاونوا كاملين. كنت كنقول بانه خاصني حاسوب وخاصني انترنت مزيان. ملي تيكون عندنا حاسوب مزيان وانترنت مزيانه كنتعاونوا صراحة، كنتعاونوا كاملين وكنستافدوا كاملين. فرجاء نتعاونوا مع بعضنا البعض باش نستافدوا ان شاء الله كاملين، وتعم علينا الفائدة كاملين ان شاء الله وبإذنه وعونه. نتمنى نكون عليكم، كنت خفيف عليكم هذا المقطع. نتمنى الرسالة تكون وصلات، وخليكم معنا وإلى فرصة قادمة إن شاء الله ومقطع آخر إن شاء الله.